السلام مشاهدين، كداير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى من الله تكون لاباس عليكم كاملين الحباب ديولي، وهذا الفيديو لقاكم في احسن احوال يا ربي. غنصايب معكم البطبوط كيجي زوين وديراه نشرب بيه اتاي، وقلت ندوز معكم فيديو. خديت زلافه ديال الفينو الناعمة البنات، وخديت جوج زليف ديال الدقيق الابيض، خلطت داك الدقيق الابيض مع الفينو، خديت واحد نص معلقه ديال السكر سنيده ومعلقة ديال الخميره الفورية، وزدت عليهم ما دفيان وخليتهم حتى يتفاعلوا ليا شوية، وضفتهم ضفت الملحة البنات راه شفتوا، وضفت ديك الخميره من بعد ما تفاعلات ليا دابت، ضفتها وسط العجينة وبديت كنجمع العجينة بما دفيان، الماء ما يكونش حامي، يكون غير دفيان البنات حيت دابا الصهد، باش كتختمر العجينة كنديرو ما دفيان. صافي جمعت العجينة البنات، درت بقيت كنضيف الماء شوية بشوية حتى كتجمع ليا العجينة. من بعد ما تجمعت ليا العجينة البنات صافي كندلكها واحد شوية البنات. انا هنا البنات ما كندلكش العجينة بزاف، راكم عارفين، الفاهم يفهم، كطيحي على صحتك، يعني دلكي ورخفي، دلكي شوية ورخفي، يعني ما دلكيش تطيح واحد المجهود، دلكا ورخفه، دلكا وشوية الماء، رشي رشه تترخف لك العجينة، راه هاك باك هاك امك. يعني هاد العجينة ما كندلكهاش البنات كما تشوفوا، راهي ما داركاش، غير كنرخف بالماء البنات حتى كنحصل على واحد العجينة مرخوفه. دلكتها واحد شوية كما كتشوفوا كنرخف، كنعطيها الماء، ما كنجروش العجينة البنات، كنعطيوها بشوية بشوية الماء، يعني كنحاولوا ان بحال كندلكوها، حنا ما كندلكوهاش شوية، وكندير رشه ديال الماء. هانتوما البنات صافي كندير لها رشه ديال الماء وغنزيدها شوية الماء، ما كنجروش العجينة، كنرخفوا العجينة. هانتوما البنات من بعد ما رخفتها شوية غنزيد واحد شوية الماء ثاني، لقيتها مازال محتاجه الماء زدت شوية الماء. صافي هنا ترخفات العجينة البنات، ما كنجريوهاش غير كنرخفوها، والعجينه ما كندلكوش نطيحوا صحتنا، كنحاولوا اننا نخدموها بالدماغ. حاولي تركزي، ما تبقايش يدلكي وطيحي في صحتك، راه كطيحي صحتك. هنا زدت واحد شوية الزيت، ما في المخبزه كيبقاو يدلكوا فيها، راه كاع ما كيدلكوها، غير كيجمعوها ويحطوها. هنا البنات من بعد ما جمعتها بشوية الزيت غنغطيها ونخليها ترتاح البنات، هي غدلك راسها براسها، هي باقا ما مدلوكاش، غنغطيها ونخليها ترتاح، غتفعل ليا، غنجي نلقاها تفعلات، غادي نجمعها باش نخرج منها داك الهواء ديال الخميره. هانتوما جمعتها، هانتوما بحال تقولي دالكا، راه كاع ما دلكتها. شوفوا العجينة من بعد ما خلينا ارتاحت هي دلكت راسها براسها، صافي كلها ديال الفقاعات. صافي هنا جمعت العجينة وحطيتها، خديت الفينو الناعمة البنات اللي غادي هنا كناخذ شوية الماء البنات في واحد الزلافه وكنغطس في يدي، الماء من الروبين كنغطس فيه، درتو زليفه كنغطس في يدي، كنقطع الكويرات وكنجيب نجمعهم على هذا الشكل اللي كتشوفوا، نجمعهم من الجوانب ديالهم وكنسندهم في داك الفينو وكنحطهم في واحد السربيته. كنجيب ندير يدي في شوية الماء وكنقطع العجين الكويرات، الحجم بغيتهم كبار ديرهم كبار من هكا، بغيتهم صغار ديرهم صغار بحال اللي درت انا، درتهم صغار متوسطين، ما كبار بزاف ما صغار بزاف. صافي كنجمع لهم على هذا الشكل الجوانب، يدي في الماء البنات وكنقطع الكويرات وكنجمعهم بهذا الشكل، يعني نجمعهم قبل نسندهم في الفينو. بعد ما كنجمع لهم الجوانب على هذا الشكل كنسندهم في الفينو وكنحطهم في السربيته اللي غادي نقرصهم فيها. هنا غطيتهم وخليتهم يرتاحوا، بعد ما كملت الكويرات كاملين غطيتهم وخليتهم يرتاحوا على ما نجمع ديك الروينه نغسل ديك القصريه. صافي كنلقاهم ارتاحوا، كنبداو نقرصوا باش يرتاحوا لينا شوية باش نقرصوهم بسهولة. هنا كنبداو نقرصوهم ما غلاط بزاف ما رقاق بزاف، متوسطين، ما ترقيهم بزاف ما تخليهم غلاط بزاف. صافي كتقرصي تضغطي بالكف ديالك باش ما يبقاوش باينين الاصابع ديالك في دوك البطبوطات، كتقرصي على الشكل، عطي الكف، تقرصي شوية بالكف. صافي وكتدي تحطيه في ديك السربيته. هنا البنات كنقرص على الشكل ما غلاط بزاف ما رقاق بزاف، كنقرصهم متوسطين، ما غلاط بزاف ما رقاق بزاف، يعني الحجم ديالهم يكون متوسط. صافي هنا كنقرص وكندير ديك السربيته البنات وكنحط وكنغطيهم، ملي كنقرصهم كنحطوهم كنغطيهم البنات باش ما يديوش لنا ديك القشرة، يعني بعد ما كنقرصهم كنغطيهم بالسربيته ضروري نغطيهم من الفوق. صافي هنا البنات كنقرصهم متوسطين، ما غلاط بزاف ما رقاق بزاف، الحجم ديالهم متوسط. صافي كنحط ديك السربيته وكنغطي، يعني كنقرصها كنقاد نحطها في بلاصتها كنغطيها. هانتوما البنات حتى كنكمل ديك الكيفية كاملة ديال البطبوط، كنقرص ما متوسطه ما غليظة بزاف ما رقيقه بزاف، كنحط في السربيته كنغطيهم. هنا بعد ما كملتهم البنات غطيتهم وخليتهم يتختامروا، غير كيبداو يختامروا، غير كيبداو جايين في اختمار كنسخنوا المقله، نسخنوها وكنرميو فيها وكنرش شوية الزيت من الفوق غير واحد شوية، وكتقلبي بواحد كما كتشوفوا هذيك اللي كقلبوا بها المعلقة اللي كيديروا بها البغرير. صافي البنات كنبقاو ندوروا فيها باش كتنفخ لينا، كنبقاو ندوروا فيها باش كتنفخ لينا، كنبقاو يعني نقلبوها وندوروها حتى كتنفخ لينا، يعني كتبونبا. صافي كنرمي الاخرى ثاني البنات، كنرش شوية الزيت كما تشوفوا، غير شوية الزيت كنرشوه رشه خفيفة، كنقلبها هذيك الساعة غير كتحطيها وكتشد راسها، كترشي شوية الزيت وتقلبيها، ما تخليهاش تطيب، غير كتبدا تشد راسها كتبدا طيب كتقلبي، كتبقاي تدوري حتى كطيب. هنا البنات غير رميتها رشي شوية الزيت قلبت، غير كتشد راسها كنقلبوها، غير كتشد راسها. صافي كنبقاو ندورو فيها حتى كتنفخ وتبون بالينا. غير كنرميوها، كنرشوا شوية الزيت، واحد القليل من الزيت من فوق من ديك البطبوطه، كنقلبوها وكنبقاو ندوروا فيها حتى كتبون بالينا. من بعد ما طاب بخمير، كان هذا هو البخمير ديال اليوم. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديالكم.